الآيات الموجودة في الطبيعة. عندما يقوم الإنسان بنزهة في الطبيعة يشاهد كثيرا من مظاهر الجمال، يرى الأزهار ذات الألوان المختلفة والمروج الخضراء أو نملة صغيرة. حتى النملة الصغيرة التي لا نهتم بها خلقت بخصائص كثيرة مميزة. هذه الحشرة الصغيرة تستطيع أن تحمل القطع والأوراق التي قطعتها والتي هي أكبر منها إلى عشها بسهولة. تقطع مسافات طويلة بالمقارنة مع حجمها. وتستطيع أن تجد عشها داخل التربة التي لا قرار لها، إضافة إلى كون مدخل العش صغيرا إلى حد يصعب كشفه للإنسان. تستطيع النملة أن تجد عشها دون أن تخطئ. طبعا لا يمكن لهذه الحشرة الصغيرة أن تحسب كل ذلك وحدها. ملهمها وراحمها هو الله سبحانه وتعالى. تسلق اللبلاب على الأشجار أو أي جسم آخر حادثة يجب على الإنسان أن يفكر فيها جديا وبدقة. لو تم تسجيل نمو هذه المتسلقة ثم شوهدت بالتصوير السريع لظهر أن هذه المتسلقة تتحرك وكأنها مخلوق عاقل واع. فهي عندما ترى غصنا على بعد تمتد وتحاول الوصول إليه تلف نفسها على الغصن كأنها ترمي بالشباك. إنها تحيط بالغصن بعض الأحيان عدة مرات لتؤمن لنفسها عدم السقوط. وهكذا تتقدم بسرعة، وعندما ينتهي الطريق تعود ثانية نحو الأسفل لتجد لها طريقا آخر جديدا. الجمال الآخر الذي خلقه الله تعالى رائحة الأزهار الرائعة. مثلا الرائحة الكثيفة للوردة تنتشر في محيطها وباستمرار دون أن تتغير ولمدة طويلة، حتى أن أحدث ما توصلت إليه التقنية الحديثة لن تستطيع أن تنتج ما يشبه رائحة الورد تماما. والنتائج التي تظهر في المختبرات الحديثة لتقليد رائحة الورد غير ناجحة أبدا. العطور التي تنتج مشابهة لروائح الورود تكون مزعجة للإنسان غالبا، أو تفقد رائحتها خلال وقت قصير جدا. إلا أن رائحة الورد لا تسبب للإنسان أي إزعاج، ولو قطعت الوردة من غصنها فإن رائحتها ستظل مستمرة حتى تذبل. الأشجار التي تحمل الماء نحو الأعلى إلى عدة أمتار معجزة قائمة بذاتها. هل فكرتم كيف تصل المياه إلى آخر ورقة في أعالي الأشجار الرائعة بطولها والتي نراها في كل مكان؟ تستطيع الأشجار نقل الماء من تحت التربة
وإلى عدة أمتار نحو الأعلى دون استعمال أي مضخة. وسنضرب مثلا لذاك التصميم الرائع. تستخدم مضخة المياه لإيصال الماء إلى الطوابق العلوية لبناء ما، وفي بعض الأحيان لا يمكن إيصال الماء حتى إلى الطوابق الأولى دون استخدام هذه المضخة، إلا أن الأشجار تستطيع فعل ذلك دون استعمال محرك أو مضخة، فهي تنقل الماء حتى أعلى ورقة فيها. إن الأنابيب الموجودة في ساق وجذر الأشجار صممت بشكل يستفيد من قانون الأوبار الشعرية. هذه الأنابيب التي تضيق كلما ارتفعت صاعدة نحو الأعلى تؤمن اندفاع الماء لأعلى نقطة. الجزيئات المكونة للماء تؤدي بقوة دورها في دفع الماء إلى أعلى ورقة. خالق هذا النظام البديع المتلائم من القنوات هو الله سبحانه وتعالى. يبين الله سبحانه وتعالى في آية من القرآن: فسخر النبات والكائنات الأخرى لخدمة الإنسان، بقوله عز شأنه: الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم. الآيات الموجودة في المجتمع. نتلقى من شاشة التلفاز أخباراً عن هجمات عنف وجنايات تجري كل يوم، والسبب الأساسي لهذا الظلم المنتشر إنما هو بعد الناس عن أوامر الله سبحانه وتعالى وعن الأخلاق الحسنة التي أمرنا بها. يمكن لكثير من الناس الذين يعيشون بعيداً عن أخلاق الدين أن يهاجموا الآخرين بشراسة ودون رحمة، ويقتلوا البشر دون أن يرف لهم جفن. والسبب الأساسي للظلم القائم هو عدم الخشية من الله سبحانه وتعالى، وعدم مبالاة القائم بذلك بحساب الله تعالى له. أما القيم الأخلاقية التي جاء بها الدين كالإخلاص والإيثار والتعاون والاستقامة والتضحية، فهي طريق الوصول بالمجتمع إلى السلام والسعادة والعدالة. ومن الأخبار التي يسمعها الناس وتتناقلها الإذاعات الكوارث الطبيعية، فيمكن أن يفاجأ الناس بالكوارث الطبيعية على سطح الأرض في أي لحظة. يمكن لزلزال أن يصيب الأرض في لحظة ما دون سابق إنذار، وكذلك وقوع حريق أو سيل. في أقل من لحظة يمكن للكوارث الطبيعية أن تقضي على التقنية الهائلة التي يؤمن بها بعض الناس، وتفقدهم بيوتهم وسياراتهم وكل غال وعزيز عليهم. هناك دروس وعظات يجب أن يأخذها الناس الذين يسمعون هذه الأخبار، وهي إدراك حقيقة عجزهم، وأنه لا ملجأ لهم ولا نصير إلا الله سبحانه وتعالى. يبين الله جل شأنه هذه الحقيقة في القرآن الكريم فيقول: يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. دعوة القرآن الكريم. أنزل الله سبحانه وتعالى القرآن للناس جميعا، وطلب من الإنسان التفكر والتدبر في كل آية من آياته. يدعو الله سبحانه وتعالى الإنسان إلى التفكر والتدبر في كثير من الموضوعات. فمثلا يدعو الله تعالى الناس إلى التفكر في خلقهم بقوله عز شأنه: فلينظر الإنسان مما خلق،
خلق من ماء دافق. ويدعو الله تعالى الإنسان إلى التفكر في خلق السماوات والأرض، فيقول جل شأنه: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. يدعو الله تعالى الإنسان في آيات أخر إلى التفكير في حقيقة زوال الحياة الدنيا، وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب، وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. وقال عز وجل: فما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وما عند الله خير وأبقى للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. ويدعو الله تعالى الإنسان في آية أخرى إلى التفكير في الكون وما فيه، وكونه مخلوقا مسخرا من أجل الإنسان بقوله: وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ويدعو الله تعالى الإنسان إلى التفكير في الأحياء من حوله، فيقول جل شأنه: وإن لكم في الأنعام لعبرة. ويدعو الله سبحانه وتعالى الإنسان إلى التفكير في الآخرة ويوم القيامة ويوم الحساب، فيقول جل شأنه: يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. النتيجة: الإنسان المفكر يدرك أسرار خلق الله وحقيقة الحياة الدنيا، ويتعرف على صفات الله جل شأنه في كل شيء يراه، على العكس من أغلب الناس، فهو يعيش مفكرا بسبب وجوده في هذه الحياة، فيفقه ما علمه الله تعالى من الحكم، ويستجيب لأمر الله في التفكير. والنتيجة لذلك فهو يتذوق نعم ربه عليه أكثر من الآخرين، في الوقت الذي لا يلهث فيه في طلب الدنيا، ولا يعرض نفسه لمرض نفسي سببه آمال عريضة. وهذه بعض المكاسب التي يجنيها الإنسان المفكر في هذه الحياة الدنيا. أما عن مكاسب الإنسان المفكر السائر على الطريق المستقيم في حياته الآخرة الخالدة، هي محبة الله ورضاه ورحمته وجنته. يدلنا الله سبحانه وتعالى على الطريق الموصل إلى ذلك، فيقول جل شأنه: فأقم وجهك للدين القيم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله يومئذ يصدعون من كفر فعليه كفره ومن عمل صالحا فلأنفسهم يمهدون ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات من فضله إنه لا يحب الكافرين. الحياة في القطب صعبة جدا، والكائنات الحية التي تعيش في تلك الأماكن تمتلك أنظمة خاصة في أجسامها تستطيع بها مقاومة الظروف الصعبة. ومن بين هذه الكائنات نجد الدب القطبي. يمتلك الدب القطبي في جسمه شعرا، وتوجد في أقدام رجله مخالب تجعل رجله لا تتزحلق على الجليد،
وهو يستطيع أن يجري بسرعة كبيرة. وتوجد في عين الدب القطبي معجزة كبيرة صممت انسجاما مع البيئة التي يعيش فيها. توجد في عين الدب مصفاة خاصة، وهذه المصفاة الغشائية تقوم بوظيفة النظارات الشمسية، وبالتالي تحمي الدب القطبي من خطر عمى الثلج. وأما أكبر مشكلة في هذه البيئة الباردة فهي تدفئة الكائن الحي لنفسه، غير أن هذه المشكلة حلت بتصميم دقيق جدا. إن الطبقة الدهنية التي توجد تحت جلد الدب القطبي ويبلغ سمكها 10 سنتيمترات توفر قدرا كبيرا من الحرارة، غير أن التصميم الحقيقي يكمن في تكوين شعر الفروة لديه. يمكن للدب القطبي أن يغير شعر فروته الطويل بشعر قصير، فالشعر الأبيض الطويل يكون شفافا، وعندما ينعكس الضوء على هذا الشعر تظهر الدببة بيضاء. وهذه الألياف الشعرية الطويلة تقوم بوظيفة الأنابيب البصرية الدقيقة، بحيث تأخذ الحرارة إلى الداخل ولا تسمح لها بالخروج. فالحرارة التي تؤخذ من البيئة يتم امتصاصها بشكل كامل، ثم تنقل إلى جلد الدب، ويكون لون هذا الجلد أسوداً دون أن يفقد أي شيء من الحرارة. وهذا النظام الخارق الذي يوجد في جسم الدب القطبي يجعله يحافظ على الحرارة ولا يفقد منها أي شيء، حتى أن الكاميرا التي تعمل بالأشعة تحت الحمراء عندما وضعت لمراقبة الدب أظهرت الدب في اللون نفسه مع لون الجليد، والاستثناء الوحيد هو الهواء الذي يتنفسه الدب. وباختصار فالله تعالى خلق الدب القطبي منسجما تمام الانسجام مع البيئة التي يعيش فيها، وهذا التصميم الموجود في جسم هذا الكائن دليل آخر على خلق معجز. تطير النسور وتحلق على ارتفاعات تبلغ آلاف الأمتار في السماء، وهي تملك عيونا تبصر بها جميع التفاصيل على الأرض من هذه المسافة البعيدة. وتستطيع عين النسر أن ترى ما حولها في مساحة مداها 300 درجة، ويمكنها أن تكبر المنظر الذي تريده بمقدار 6 إلى 8 أضعاف. يحلق النسر على ارتفاع 4500 متر، ويمكنه أن يمشط بعينيه مساحة مقدارها 30,000 هكتار. ويمكن للنسر أن يحدد حركة فريسته ولونها مهما كانت صغيرة وهو على ارتفاع 1500 متر. وهذا النظر الحاد الذي يتميز به النسر يعود السر فيه إلى كثرة خلايا كوني التي تكون حساسة جدا إزاء الضوء. فعندما يأتي الضوء إلى خلايا كوني تدخل إلى العين مصحوبة بالضوء وتنقل المعلومات القادمة إلى الدماغ. أما خلايا كوني الموجودة في عين الإنسان فهي أقل مقارنة بعين النسر، وهذا الفرق الموجود بينهما هو الذي يجعل البصر لدى النسر أكثر حدة، وبفضل ذلك يستطيع النسر أن يلتقط فريسته بوضوح كامل. ولا شك فليس النسر هو الذي جعل بصره على هذا النحو من القوة، هو أن الذي صمم هذه التفاصيل هو الله رب العالمين سبحانه وتعالى. بيّن الله عز وجل في إحدى آياته الكريمة أنه يمكننا رؤية الأدلة على وجوده في الكائنات الحية المختلفة. وإن لكم في الأنعام لعبرة. لقد اطلعنا طوال هذا الفيلم على جزء قليل جدا من الأدلة التي لا تحصى على وجود الله عز وجل، ورأينا أن الله تعالى يخبرنا في كل جزء من أجزاء الطبيعة المحيطة بنا وفي كل جزء من أجسامنا بالأدلة القاطعة على وجوده. والتفكير في هذه الحقيقة العظيمة والتذكير بها مسؤولية ملقاة على عاتق كل إنسان. يقول الله تعالى:
الله الذي خلق 7 سماوات ومن الأرض مثلهن، يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير، وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. إذن فكروا في الأشياء التي أنعم الله بها عليكم. لقد خلقت لتتمكنوا من الحياة بشكل طبيعي، وأنتم تعيشون في أرض صممت جميع أجزائها تصميما يتميز بدقة كبيرة. إنكم لم تفعلوا شيئا لكي تأتوا إلى هذه الدنيا، ولم تفعلوا شيئا لإيجاد هذا التوازن البديع. نعم، لم يكن لكم أي دور في كل هذا. في يوم من الأيام فتحتم أعينكم فوجدتم أنفسكم وسط نعم لا تحصى ولا تعد. بإمكانكم أن تروا، وبإمكانكم أن تسمعوا، وبإمكانكم أن تشعروا وتحسوا. والسبب الوحيد في كل هذا أن الله تعالى هو الذي أراد أن يخلقكم. وأما المقابل الذي يطلبه الله منا فهو أن نكون شاكرين لنعمه. يقول تعالى في إحدى آيات القرآن الكريم: والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا، وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.